السلام عليكم، مرحبا بكم طلبه الاعزاء، جميع الطلبه اللي مسجلين في كاع المؤسسات ديال التعليم العالي. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي ان شاء الله غادي نشرح لكم فيه لا سيري ديال الثيرموديناميك. دونك هذا الفيديو غادي نديرو فيه دي ديال الثيرموديناميك. دونك هاد الثيرموديناميك هي واحد الماده اساسيه، واحد الموديول الاساسي اللي من بعد كيتبناو عليه بزاف ديال لي موديول، مثلا لا شيمي اون سوليسيون، لا شيمي اون سوليسيون كتبنى عليه لا ثيرموشيمي، بزاف ديال لي موديول. دونك في هاد لا سيري 1، هاد لا سيري 1 غادي نحاولوا نشوفوا كيلكو رابيل ماتيماتيك، دونك اللي هما لي نوسيون دو باز، اللي هما لي زوتي اللي غنخدموا به لي شابيتر اللي غادي نجيو من بعد ان شاء الله. دونك حاولوا انكم تركزوا مزيان وبقاو معايا حتى الاخر ديال لا فيديو. دونك اليوم غادي نخدموا لي ديريفي بارسيال. اللي بغى يشوف الكور راني درتو في الانستغرام، غادي نحط لكم الرابط لتحت وشوفوه، ومن هني تدوزو عندي الانستغرام، راه تما فين كندير لي لايف وكنجاوب كاع التلاميذ وكاع الطلبه. دونك مرحبا بكم. الوغ تيكون في ليكزيرسيس نيميرو 1 سوا لا فونكسيون سويفونت. دونك اكزيرسيس نيميرو 1، دونك لا سيري 1 اكزيرسيس نيميرو 1. دونك عطاني واحد لا فونكسيون افيك دو فاريابل. دونك عطاني فونكسيون افيك دو فاريابل اف دو اكس ايكغيك. هادشي راه شرحتو في الكور مزيان، غنحط لكم سميتو لتحت باش تشوفوا. دونك ايكغيك او كاري x au carré y au carré plus 3x plus y à la puissance 3. Donc, c'est la fonction qui varie avec deux variables. Très bien. Donc, la question numéro 1, la question Lula, c'est calculer. Donc, calcul de d rond de f sur d rond de x, y constante, et d rond de f sur d rond y, x constante. دونك كندير الجبه، ندير واحد الاطوال، واحد الاستيريكس كتسمى استيريكس. دونك نحسب بعدا دي دو اف سيغ دي دو اكس ايكغيك كونستانت. دونك اون دي رون دو اف سيغ دي رون دو اكس ايكغيك كونستانت ايكال غنمشي نديريفي اكس. دونك هذه كيفاش كنقراها لا ديريفي ديال اف بارابور ا اكس ايكغيك كونستانت. دونك لا سول فاريابل اللي كتفاري هي اكس، و ايكغيك كتعتبر كونستانت، كنعتبرها بحال عدد بحال اي حاجه. دونك غندير لي اكس بوحدها. الوغ غنجي لهاد الاكسبريسيون فين هي اكس، هي هذه. دونك الديريفي ديال اكس او كاري تعطيني 2 اكس، دونك هي 2 اكس عاد في ايكغيك او كاري. دونك ايكغيك ما كنقيسهاش. هنا 3 اكس بريم، دونك غتمشي اكس تبقى غير 3. دونك هنا ما عنديش اكس زيرو، بحال مثلا فاش كتقول 2 اكس زائد 3. دونك هنايا ما عندكش لا فاريابل دونك كونستونت زيرو، حيت ايكغيك كونستونت حطيتها هي. دونك دابا نجي نحسب هادي. دونك دي رون نجمع وحده اخرى، دي رون دو اف سيغ دي رون إيكغيك اكس كونستونت. دونك عاوتاني نجي هنايا وندير اون ضربه الاولى هنا. دونك كتبنا اون دي رون دو اف سيغ دي رون دو اي دابا إيكغيك اكس كونستونت تتساوي. دابا كانت إيكغيك كونستونت غتخرج هادي وغتدخل هادي تولي كونستونت وهادي تولي فاريابل. دونك دابا غتولي إيكغيك هي الفاريابل. دونك فين هي إيكغيك هنايا؟ دونك إيكغيك او كاري تعطيني 2 إيكغيك فوا إكس او كاري. دونك غتعطيني 2 إيكغيك فوا إكس او كاري، 2 إيكغيك فوا إكس او كاري. هنا ما عنديش إيكغيك دونك زيرو، حيت ما عنديش لا فاريابل هي إيكغيك مشات بحال كنديري شي كونستونت. هنا 3 إيكغيك على بوسط 3 بريم هي 3 إيكغيك او كاري. دونك هي 3 إيكغيك او كاري. دونك فوالا بوغ لا كيستيون الاولى انا كالكوليتها. بالنسبه لا كيستيون الثانيه قال لي كالكولي دونك كالكول دي رون دو اف sur دي رون au carré. دي رون دو اف دونك لا كيستيون نيميرو 2 calculer دي رون au carré دي رون x دي رون y، دي رون x sur دي رون y et دي رون f au carré دي رون y دي رون x. بمعنى انه كيطلب مني نكالكولي في الاول شنو هاد لا فونكسيون ديريفيتها في الاول على الاكس، وعاود ديريفيتها على الاكس واعتبرت ايكغيك كونستونت، عاوتاني ديريفيتها على الايكغيك واعتبرت اكس كونستونت. دابا بحال هادي بحال كيطلب لي نقلب انفيرسي، بحال كيقول لي سير لهذاك الاكسبريسيون اللي ديريفيتي على اكس عاود قلبو على الايكغيك واعتبر اكس كونستونت، وسير عاوتاني لهذيك اللي ديريفيتيها على الايكغيك عاود قلبها على الاكس. دونك بحال ما هكا. دونك هاد الاكسبريسيون هذا شنو هو؟ دونك دي رون او كاري سيغ دي رون اكس ايكغيك راه هو
الديرون دو اف هو الديرون على الديرون ايكغيك ديال الديرون اف سور ديرون اكس. يعني اللي ديريفيتيها على الاكس عاود ديريفيها على الايكغيك كتساوي فين الديريفي ديال الاكس هو هذا، نعاود نقلبو على الايكغيك. يعني شنو عطاني ايكغيك هي اللي كديريفا، يعني ايكغيك وكاري هي ايكغيك وكاري هي جوج ايكغيك، وغنضرب في داكشي كامل اللي قدامها. دونك هي جوج ايكغيك في جوج، دونك جوج في جوج هي 4 اكس ايكغيك. دونك 4 اكس ايكغيك بحال بحال. دونك 3 ما كايناش على ما كنديري على ايكغيك، 3 ما فيهاش ايكغيك صافي مشات بحالها الله يعاونها. نجي عاوتاني لهاد الاكسبرسيون الثاني. دونك دابا هاد الاكسبرسيون كيفاش كنقراها؟ دونك دابا عندي كتب بالزرق عندي ديريفي ديال اكس هذا على ايكغيك ديريفي اكس، يعني بحال راه هو دي على دي دي اكس دي دي اف على دي دي ايكغيك. يعني اللي راني نديريفيها على ايكغيك نعاود نديريفيها على الاكس، اللي راه نديريفيها على ايكغيك نعاود نديريفيها على الاكس. فين هي ديريفي ايكغيك؟ هي هذه ياك، نعاود نديريفيها على الاكس. ديريفي ديال ايكغيك فين؟ نعاود نديريفيها على الاكس بوحدها اللي كيديريفا. دونك هي جوج اكس فهادشي اللي قدامها هي 4 اكس ايكغيك. فوالا 4 اكس ايكغيك. هنا ما عنديش اكس دونك مشات خايب. قال لك كونكلور ماذا تستنتج؟ حنا شنو كنعرفوا في الكور انه الا كانت عندي واحد لا فونكسيون ديريفيتها على الفاريابل الاول وعاود قلبتها على الفاريابل الثاني وديريفيت على الفاريابل الثاني وعاود قلبتها على الفاريابل الاول وخرجوا لي تيتساواو، دونك تنقول ان هذيك لا ديريفي او هذيك لا ديفيرونسيال اي اون ديفيرونسيال توتال اكزاكت. داكوغ. دونك اش كنشوف انها على الاكس مقلوبه على الايكغيك وعلى الايكغيك مقلوبه على الاكس، دونك تنقول انها دونك تيتساواو الوغ راها ديفيرونسيال توتال اكزاكت. الوغ دي دو اف دونك نمسح هنايا ونكتب الاستنتاج كونكليزيون. دونك السؤال الثالث كونكليزيون. دونك كونكليزيون دي دو اف، دونك دي دو اف اللي كتساوي ديرون دو اف سير ديرون اكس ايكال كونستانت دي دو اكس بلس دي دو اف سير ديرون y x دي دو y est une différentielle totale exacte. D'où la fonction est une fonction d'état. Donc واحد لا فونكسيون ملي كتكون لا ديفيرونسيال ديالها est total exact donc راه هي est une fonction d'état. D'où f est une fonction d'état. Et même la fonction d'état fonction d'état, c'est la fonction qui ne dépend pas du chemin suivi, mais elle ne dépend que de l'état initial et l'état final. علاش سميناها fonction d'état؟ لأنها كتمشي واحد السيستيم كيدير واحد qui subit une transformation de l'état 1 à l'état 2 c'est l'état initial à l'état final. إلا كانت هذاك لا فاريابل هذاك الحاجه اللي كتفاري تمايا تقدر مثلا تكون انرجي انترن ولا شي حاجه كما غنشوفوها ولا لونطالبي ولا كيف ما غنشوفوا في الحصص الجايين. الا كانت فونكسيون ديتا يعني ما كتعلقش بلو شومان سويفي، يعني فقط بليطا انيسيال وليطا فينال. بحال مثلا عندي هنا ليطا انيسيال وهنا عندي ليطا فينال. ممكن نمشي من الشومان 1 ممكن نمشي من الشومان 2 ممكن نمشي للشومان 3. دونك لا فارياسيون دونك هاد لا فونكسيون ما كتعلقش بهاد، دونك ما كتعلقش بليطا شومان سويفي وانما فقط بليطا انيسيال اي ليطا فينال. تري بيان. او جو بو ليكرير كوم سا. دونك ممكن نكتبها لانتيغرال من اف 1 حتى لاف 2 ديال دي دو اف ايكال اف 2 موان اف 1. دونك الا ما كانتش فونكسيون ديال ما يمكنش لك تكتب هذا الشيء هذا. فوالا دونك هذا كان التمرين الاول بالنسبه لي ديفيرونسيال توتال اكزاكت. اللي بغى يشوف الكور غادي نحطو لكم لتحت، وما تنساوش تخليو جيم الى عجبتكم لا سيونس و ان كومونتير وبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم، وان شاء الله يا ربي ما يكون غير الخير. يلا تهلاو لي فلوسكم ونشوفوا ان شاء الله في حصه واحده اخرى.